المطعم قال لي بس بقى بجيبك ما خليه. هاي شنو طسه؟ اجينا المأكولات المهرجان هسه، دعروق وصدر دجاج وچل فراي ومخالم، وكل هاي المقبلات مجانا. بس خلي فلفوله فوقها. اي شوي. هاي اللفة الحنينه. خوش. هاي خلي شوي شوندر. لفه مو كومبير. اي ما خالف. ها، وهاي شوي فوقها حمص. امشي الفلفل حار. لا ما عاد راح اخلي شوية فوقها. غير تدوس اللي جوا، تدوس الفلفولات ولا تمرد الجو. لا. هاي اكبر لفه تاكلها بحياتك وب1000 دينار، وعد قلبي مقبلات. اللفة ب1000، تاكل صاحبك الجلف قل له اعزمني.